دكتور، في مراجعين بيجوا بيحكوا أنا عندي تراجع بالفك السفلي ومأثر علي وأنا نايم، ما بقدر أتنفس. هل فعلاً جراحة الفك ممكن تحل مشكلة الشخير أو اختناق النوم؟ بالتأكيد هي الجراحة التقويمية اللي بنقوم من خلالها بتعديل وضعية الفك، تقديمه للأمام أو إرجاعه. يعني هذه الجراحة التقويمية لها نواحي وظيفية وجمالية. يمكن أهم الأسباب أو الوظيفية لإجراء هذه الجراحة هو تقديم الفك للأمام حتى يتسع مجرى التنفس، وبالتالي تعالج مشكلة الشخير أو انقطاع التنفس اللي له آثار جسيمة أو آثار كتير سيئة على القلب. فبالتأكيد هذا الحكي صحيح. طبعا الجراحة التقويمية لها عدة أشكال ولها عدة أسباب أو indications، من أهمها معالجة الشخير، من أهم معالجة الإطباق، من الناحية الجمالية تحسين شكل البروفايل بشكل كبير.